عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لجميع المتابعين اللي كانوا كيطلبوا مني نديروا فيديوهات باش نقدوا اللغة العربية. اذا كل شيء كيحاول يقلب على كيفاش كان مثلا في الطابليت او فوق التليفون نحول اللغة مثلا الى اللغة العربية ولا لونجلي. اذا اليوم غادي نوريكم اسهل طريقة اللي ممكن نديروا بها كلافي اغاب بالنسبة للطابلت ولا التليفون ولا التابلت ولا كيما كان في اي نوع، سواء سامسونج سواء اوبوس اي نوع. اذا اولا ندخلوا اليوتيوب، هذه اول مرحله. دابا انا ما مخدماش الويفي، اذا ما محتاجاش. كتشوفوا فيه بانني انا هنا ما عنديش الويفي العربيه. شفتوا rien du tout. alors غادي ندخل، غادي يبان ليا هنا هاد التي لي ستيكرز، غيبانوا ليا لي ستيكرز مثلا بحال هادو، وغيبانوا لي هادو مثلا. يعني كاينين عدة طرق. هنا ملي جايك فرونسي راه ما ندخلو كاع، ما نحتاجوش حنا هنا نمشيو لنيشان البارامتر اللي كاين في يوتيوب. اذا انا نعاود نوريكم، كندخل اليوتيوب، كندخل اليوتيوب، كنبغي نكتب، كان يبان لي هنا. اذا ها هو كندخل اليوتيوب كيبان لي هنا هاد الزر ديال البارامتر. غندخل البارامتر، غادي يبان لي هنا لونغ اي تيب سيزي انتيليجون ديسبوزيسيون كلافيي اي كومونتير ريتابلير بار ديفو ابروبو كلافي سامسونج. هادو غيبانو، اولا ممكن كاع يكونوا كتر من هادشي حتى حسب التليفون. بما ما ندخلو في داك البارامتر ديال الكلافي ديال يوتيوب، راه غادي ندخل لونغ اي تيب وكنوطي. كتشوفوا هنا بان عندي هنا في لونغ تيب فرونسي، اذا ما نمشي لا هاك ولا هاك. كتشوفوا هنا فرونسي في ار فرونسي، غنمشي وكاين عندنا هنا واحد بوطون سميتو جيري لي لونغ دو سيزي. الوغ حنا نمشيو نضغطو فوق جيري لي لونغ دو سيزي. هادي راه ما كتبانش غالبا حسب. اذا نقلبوا على اللغه ديالنا، مثلا مثلا بدا لونغلي، غادي نوطيو هنا اي حاجه. هادي دابا مثلا لونيتاد هادي ولا دابا فاش انا خدمت سي لونيتاد هنا انجليش، يعني كل دوله عندها اش من عندها لغه. اذا انا بيت لونغلو والعربيه، هادو هما صافي. هادشي اللي بيت انا، هادشي اللي محتاجه بالنسبه ليا. اذا غنمشي نوطي على الزر ديال لقب وكنخرج، وملي كنخرج كنسد، كنمشي نعاود ندخل لجوجل باغ اكزومبل ونحاول ندير فوالا لونغلي. ها هي العربيه، ها هي لونغلي، ها هي لونغلي اعتذر، وهديك الفرنسي. يعني ولا ما تيقتلونيش راه في اي بلاصه. بما حنا خدمنا غير في اليوتيوب، راه غادي يخدم لينا فين مشينا. مثلا ناخدو مثلا شي تصويره بحال هكا باغ اكزومبل. مثلا جيت نكتب ما عنديش لغاب، كتبقى نفس الحاجه. هو لغاب، ها الفرنسي وها لونغلي. اذا فين ما مشيتي غادي تخدم لك هاد الطريقه. اذا قبل ما نختم هذا الفيديو ما تنساوش باش ديروا لايك لسيت فيديو وتابوناو في القناه باش يوصلكم كل جديد. بسلامه. عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. لجميع المتابعين اللي كانوا كيطلبوا مني نديروا فيديوهات باش نقدوا اللغه العربيه. اذا كل شيء كيحاول يقلب على كيفاش كان مثلا في الطابليت او فوق التليفون نحول اللغه مثلا الى اللغه العربيه ولا لونجلي. اذا اليوم غادي نوريكم اسهل طريقه اللي ممكن نديروا بها كلافي اغاب
بالنسبة للطابلت ولا التليفون ولا تابلت ولا كيما كان في اي نوع، سواء سامسونج سواء اوبوز اي نوع. اذا اولا ندخلوا اليوتيوب، هذه اول مرحله. دابا انا ما مخدماش الويفي، اذا ما محتاجاش. كتشوفوا فيه بانني انا هنا ما عنديش العربيه، شفتوا rien du tout. alors غادي ندخل، غادي يبان ليا هنا هاد لي ستيكرز، غيبانوا ليا لي ستيكرز مثلا بحال هادو، وغيبانوا لي هادو مثلا. يعني كاينين عدة طرق. هنا ملي قالك فرونسي راه ما ندخلو كاع، ما نحتاجوش حنا هنا نمشيو لنيشان البارامتر اللي كاين في يوتيوب. اذا انا نعاود نوريكم، كندخل اليوتيوب، كندخل اليوتيوب، كنبغي نكتب، كان يبان لي هنا. اذا ها هو كندخل اليوتيوب، كيبان لي هنا هاد الزر ديال البارامتر. غندخل البارامتر، غادي يبان لي هنا لونغ اي تيب سيزي انتيليجون ديسبوزيسيون كلافيي اي كومونتير ريتابلير بار ديفو ابروبو كلافي سامسونج. هادو غيبانو، اولا ممكن كاع يكونوا كتر من هادشي حتى حسب التليفون. بما ما ندخلو في داك البارامتر ديال الكلافيي ديال يوتيوب، راه غادي ندخل لونغ اي تيب، وكنوطي. كتشوفوا هنا بانه عندي هنا في لونغ اي تيب فرونسي، اذا ما نمشي لا هاك ولا هاك. كتشوفوا هنا فرونسي في ار فرونسي، غنمشي. وكاين عندنا هنا واحد البوطون سميتو جيري لا لونغ دو سيزي. الوغ حنا غنمشيو نضغطو فوق جيري لا لونغ دو سيزي. هادي راه ما كتبانش غالبا حسب. اذا نقلبوا على اللغه ديالنا. مثلا مثلا بدا لونغلي، غادي نوطيو هنا اي حاجه. هادي دابا مثلا لونيتاد هادي ولا دابا فاش انا خدمت سي لونيتاد هنا انجليش، يعني كل دوله عندها شمن عندها لغه. اذا انا بيت لونغلو والعربي، هادو هما صافي. هادشي اللي بيت انا، هادشي اللي محتاجه بالنسبه ليا. اذا غنمشي نوطي على الزر ديال لا وكنخرج، وملي كنخرج كنسد، كنمشي نعاود ندخل لجوجل باغ اكزومبل، ونحاول ندير فوالا لونغلي. ها هي العربيه، ها هي لونغلي، ها هي لونغلي اعتذر، وهديك الفرنسي. تمام. ولا ما تيقتلوش راه في اي بلاصه. بما حنا خدمنا غير في اليوتيوب، راه غادي يخدم لينا فين ما مشينا. مثلا ناخذ مثلا شي تصويره بحال هكا باغ اكزومبل. مثلا جيت نكتب ما عنديش لاغاب، كتبقى نفس الحاجه. هو لاغاب، ها الفرنسي وها لونغلي. اذا فين ما مشيتي غادي تخدم لك هاد الطريقه. اذا قبل ما نختم هذا الفيديو، ما تنساوش باش ديروا لايك للسيت فيديو وتابوناو في القناه باش يوصلكم كل جديد. بسلامه.